الفيديو ده هنتكلم عن موضوع سكن لكل المصريين. هشرح لك كل حاجة بالتفصيل، الأماكن المطروحة، الأسعار، الشروط، كل حاجة، كل ما يخطر ببالك. تابع الفيديو وخليك معايا. فاصل ونعود. النهاردة هنتكلم عن موضوع سكن لكل المصريين 3. وزارة الإسكان أعلنت عن مشروع سكن لكل المصريين 3 في حوالي 25 محافظة. النهاردة هنتكلم عن كل حاجة، وعن الشروط، وعن الأماكن، وعن قراءات الشروط، حاجات كتير. بس يا ريت تتابعوني عشان كل نقطة مرتبطة بالتانية. قبل ما تقدم في مشروع سكن لكل مصرين 3 لازم تعرف ايه الشروط هي عشان تقدر تقدم. أول حاجة لازم نعرف في الشروط، شروط الإسكان الاجتماعي اللي هو صندوق الإسكان الاجتماعي اللي انت هتقدم فيه. اول الشروط دي يا جماعه قبل ما تقدم، اول حاجه ان يكون المتقدم ده شخص طبيعي مصري الجنسيه. يعني ما ينفعش واحد سوري، واحد اردني، واحد امريكي يجي يقدم على الشقه دي، لان الشقه دي للناس المصريين فقط لا غير. بعد كده يجب ان يكون عمر الراجل ده اللي هيجي يقدم عنده 21 عام او عندها 21 عام، وما تزيدش عن 50 عام. يعني اي حد هيقدم ما يزيدش عن 50 سنة، وما يقلش عن 21 سنة. ولازم اللي هيقدم يا جماعة في الشقق ده يكون من منخفض الدخل أو من متوسطي الدخل. وطبعا لا يزيد صافي دخله السنوي من جميع المصادر الدخلية عن 72 ألف جنيه. ده بالنسبة لمنخفض الدخل، يعني دخله كله ما يزيدش عن 72 ألف جنيه سنويا للأسرة، بما يعادل 6000 جنيه شهريا. وعن 54 ألف جنيه سنويا، ده هيكون لمين؟ للأعزب، اللي هو بما يعادل حوالي 4500 جنيه شهريا. يبقى احنا عرفنا كده ان الأسرة ما تزيدش عن 6000 جنيه في الشهر، اما الأعزب ما يزيدش عن كام؟ 4500 جنيه. بعد كده الأصول اللي هي الشروط اللي حطها وزارة الإسكان، بيقول لك إن أي حد قدم قبل كده من الأسرة، مثلا الزوج قدم مثلا قبل كده والزوجة هتقدم، لا ما ينفعش يا جماعة. يعني لا يحق المتقدم او الاسره، الزوج والزوجه، الاولاد الخص، التقدم الا ايه؟ اللي على شقه واحده فقط لا غير. واهم حاجه ما يكونش قبل كده تخصصت وحده او ارض سكنيه او شقق مبارك او شقق الاسكان القومي او خد قرض عقاري. كل ده ما ينفعش يقدم، عشان لو قدم بعد كده ورقه هيترفض، وفي الاخر يجي يقول لك انا اترفضت ليه وظلم ومش ظلم. لا، خلي بالك، دي الشروط اهم حاجه لازم تعرفها قبل ما تقدم. يعني اول بعد كده قلنا ايه؟ ان ما يكونش واخد ارض سكنيه، لا هو ولا مراته ولا عياله. اهم حاجه برضو يا جماعه ان اللي هيقدم في الشقه ديت يكون من المحافظه او المدينه التابعه ليها. يعني ما يكونش مثلا من الصعيد وعايز يقدم مثلا في الجيزه، او من القاهره وعايز يروح يقدم في الصعيد. لازم تكون من المدينه نفسها، يعني مكان الاقامه بتاعتك في المكان نفسه او العمل بتاعك، حاجه من الاتنين. تمام كده؟ ده بالنسبة للشروط حجز الإسكان اللي هو سكن لكل المصريين أو الإسكان الاجتماعي أو الإسكان المتوسط. تمام كده؟ هنخش بقى على الأوراق المطلوبة. أهم حاجة عايزين نعرف إيه هي الأوراق المطلوبة عشان نقدر نجمعها قبل الشهر ما يخلص. إن آخر يوم في التقديم في سحب الكراسات حوالي يوم 27 الشهر اللي احنا فيه ده، شهر أكتوبر 27 آخر حاجة. طبعا لو وزارة الإسكان بقى ممكن تقدم تاني ولا حاجة، دي حاجة تانية. هنتكلم دلوقتي عن الأوراق المطلوبة للتقديم في شقق الإسكان الاجتماعي. أول حاجة إيه هي الأوراق؟ صورة من بطاقة الرقم القومي للمتقدم أو زوجته. يعني هتجيب صورة للبطاقة من البطاقة القومي. الأوراق المطلوبة يا جماعة صورة بطاقة الرقم القومي للزوج أو الزوجة. هنجيب برضو قسيمة الزواج وشهادة ميلاد الأولاد. هنجيب مستند اثبات الدخل، ولكن الدخل المذكور هو صافي الدخل الشهري. يعني ما تجيبليش اللي هو الاساسي، لا، انت هتجيب صافي الدخل الشهري سواء ليك او لزوجتك او العكس. تمام كده؟ طبعا لو المتقدم متزوج عليه تقديم مفردات مرتب الزوجه. يعني لو زوجة حضرتك شغاله هتقدم مفردات مرتبه، والعكس برضو. وإذا كانت لا تعمل بيتم تقديم إقرار بذلك إنها لا تعمل. طبعا أي حاجة تمضي عليها مسؤول عليها مسؤولية قدام وزارة الإسكان.
بعد كده هنجيب ايصال سداد مقدم الحجز ومصروفات التسجيل. يعني بعد حضرتك يا باشا ما تروح تقدم في البريد، بتجيب ايصال ان انت قدمت سواء بالفلوس او كراسة الشروط. بعد كده هتجيب اي مستندات خاصة بمصادر الدخل الإضافية. يعني لو عندك شهادة مدخرات، عندك شهادة حساب بنك، عندك أراضي، عندك أي حاجة، كل ده هتكتبه. أملاك زراعية، عقارات، معاش استثنائي، كل ده لازم تكتبه، علشان لو اتعرف بعد كده ممكن بيتم منك سحب الشقة. تمام كده. وأي حسابات في توفير في البنك برضو، حساب بريد، أي حاجة. عفوا. بعد كده بالنسبة بقى لأصحاب المهن الحرة والأعمال والأنشطة التجارية، ماشي، هنقول بقى الأوراق بتاعتهم إيه عليه. طبعا هيقول لي طبعا أنا معيش مرتب. يعني أي حد شغال مهنة حرة، حرفي، سواق تاكسي، شغال بياع، هيعمل ايه؟ هيجيب مفردات مرتبه ازاي؟ هيجيب مفردات مرتبه يا باشا من محاسب قانوني. هتروح لاي حد محاسب قانوني معتمد، هيكتب لك صافي الدخل السنوي او الشهري بتاعك. طبعا بتحط في المهنه بتاعتك والمتقدم وصوره من السجل التجاري او البطاقه الضريبيه. بعد كده يا جماعه، بعد ما جبنا البطاقه الضريبيه، طبعا ده بالنسبه لايه، اللي هم اصحاب المهن والانشطه التجاريه والحرفيه. وهنجيب برضو شهاده التامينات الاجتماعيه، ده لو موجوده. طبعا لو جبناها يبقى موضح بها المهنه والاجر التاميني بتاعك، او صوره من البطاقه النقابيه او اشتراك النقابه. بالنسبه بقى يا جماعه للارامل والمطلقات، برضو عليهم برضو في اوراق مهمه لازم يجيبوها برضو. بالنسبه للارامل والمطلقات واصحاب المعاشات، طبعا عليهم بيقدموا ايه؟ بيروحوا التامينات بتاعتهم، وعايزين منهم طبعا معتمده بيانات المعاش من التامينات. ده هيجيب طبعا معتمده سواء للارامل او المطلقات او اصحاب المعاشات. وهتجيب صوره من، طبعا بالنسبه بقى اللي هم الناس المطلقين، هيجيبوا صوره من مستند النفقه، ده اللي هي بتحصل عليها. يعني مثلا النفقه مثلا عندها 2000 3، حسب النفقه بتاعتها، بتجيب مسند بالكلام دوت، وايه، وبتحصل عليه اللي هو بتحصل عليه المطلقه، وصوره من الشهاده الرسميه المثبت للحاله الاجتماعيه وعدد افراد الاسره ووثيقه الزواج او الطلاق او الوفاه. ده بالنسبه للناس اللي هي الارامل او المطلقين. يبقى هيجيبوا شهاده الزواج او الطلاق او الوفاه، وشهاده ميلاد الابناء القصر. طبعا لو في ابناء قصر هيجيبوا شهاده ميلاد، لو في اولاد اكبر من كده بيجيبوا ايه، صور البطايق بتاعتهم. بعد كده هنجيب ايصال مرافق، ده حديث. انت طبعا هتقول لي افرض انا قاعد مثلا في ايجار جديد، انت لو قاعد يا باشا في ايجار جديد برضه هات ايصال المرافق، سواء ميه، غاز، كهرباء، بتقدمه وبترفقه مع البيانات على موقع صندوق الاسكان. تمام كده. بعد كده بقى في حالة لو انت ايه الحجز بعد يعني انت مثلا حجزت قبل كده في احدى المشروعات الاسكان الاجتماعي وما حصلش نصيب، لكن المقدم بتاعك موجود، خليه موجود زي ما هو، ومش هتدفع ايه المقدم بتاعك، وهتقدم بنفس الاوراق وعلى نفس الحساب. بعد كده بقى هنخش على الخطوه اللي بعديها، اللي هي خطوات التقديم على شقق لسكن لكل المصريين. خطوات التقديم لسكن لكل المصريين. طبعا الفيديو مش عايز بس يا جماعه يبقى طويل عليكم، انا الخطوات دي هعملها في فيديو جديد. اهم حاجه عايزين نعمل لايك وشير للفيديو، لان الموضوع كبير جدا ومش عايز اطول في الفيديو عشان ما حدش يزهق. تمام كده. يعني الفيديو جاي ان شاء الله هشرح خطوات التقديم على شقق الاسكان، وده ان شاء الله هيكون باذن الله في اسرع وقت. وكل يوم باذن الله هحاول اسجل لكم اكتر من فيديو، بحيث يبقى عندك معلومات عن الطرح الجديد وعن كل اي حاجه تسال عليها. اي اسئله، اي حاجه، يا ريت تكتبوا لي على اليوتيوب، بحيث ان اقدر اجاوب عليك في اي وقت. شكرا يا جماعه. اهم حاجه عايزين نعمل لايك وشير للفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.